بسم الله الرحمن الرحيم على بركة الله. دونك فهاد السيونس ان شاء الله هي عبارة عن لي تي دي ديال تيفيا اللي ديجا لونسيت جوج فيديوهات ديال تيفيا. دونك فهاد السيونس ان شاء الله غادي نحاول ندير تي دي ان الخاص بتيفيا اللي هو عبارة عن مجموعة ديال لي كا اللي كيتحطوا في الامتحان ديال كي سي ام. دونك غالبا بان امتحان تحت كي سي ام، دونك خديت مجموعة ديال لي كا وخدمت عليهم وحاولت نشرحهم. دونك بالنسبه لهاد التيدي درت مجموعه ديال لي كا. اولا لوكال الاول عندنا مستر سعيد افيكتي ان achat de 2200 درهم تي تي سي اليودروم. اليودروم ستادير دوك المحلات اللي تيكونوا في المطار. دونك الا مشيتو للمحلات ديال المطار وخديتو دي بارفان خديتو الحوايج، تيكون واحد المحل خاص بانه تيرجعوا لك التيفيا. دونك بشرط خاص لي زاشا ديال اللي شريتي خاص يفوتوا 2000 dirhams. Donc, Mr. Saïd fait 2000 dirhams, 200 dirhams. Donc, il a la possibilité de récupérer la TVA. Fait le montant, puisque le montant TTC est supérieur à 2000 dirhams, donc exonéré avec droit d'édiction. exonéré avec droit d'édiction, donc عندك la possibilité باش انك ترجع التيفيا. donc là تحط لكم هذا السؤال في الامتحان: si le montant dépasse 2000 dirhams, donc exonéré avec droit d'édiction. donc عنده la possibilité باش انه يرجع التيفيا. واحد المثال اخر: la location des véhicules de transport pour les besoins de tournage de film. دونك ملي كيصاوبوا واحد المسلسل ولا شي حاجه، دونك داك الفييكول ديال البوزوان وداك الترونسبور ديال البوزوان دو تورناج ديال الفيلم حتى هو الا المونطو ديالو فات 5000 درهم، عندهم لا بوسيبيليتي حتى هما باش انهم يرجعوا تيفيا exonéré avec droit d'édiction. donc هاد لي كا بجوج exonéré avec droit d'édiction. بالنسبه للوكال الاول خاص داك اللي غادي يشري خاص يفوت المونطون 2000 درهم، وبالنسبه للوكال الثاني خاص المونطون يفوت 5000 درهم. الوغ بالنسبه للوكال الاخر اون كا ديال لي زونتربريز انديبوندون، حتى هو اللوكال اللي كيتحط بزاف. لي زونتربريز انديبوندون عندنا واحد لونتربريز ا اللي هي اوبليغاسيون امبوزابل، تتبيع لواحد لونتربريز بي اللي هي اكزونيري معفيه، بعت ليها 1000 اورديناتور ا 150 درهم بعتهم لبي، وديك بي بعت ديك لي زورديناتور لواحد لونتربريز اكس بعتها ليها ب 4000 درهم. دونك لا باز امبوزابل ديال ا اللي غاد لا باز امبوزابل ديال هذا ا هي الثمن باش بعت بي ماشي باش بعت ا، لحقاش اوبليغاسيون امبوزابل. لونتربريز ا اوبليغاسيون امبوزابل ولونتربريز بي اكزونيري. دونك ملي غنبغيو نحسبوا الا غنحسبوا بالثمن باش بي. دونك لا باز امبوزابل دو ا اي 1000 اورديناتور، ماشي نضربوها في 150 باش تعطينا، تنضربوها ب 4000 درهم الثمن باش باعت لونتربريز الاخرى اللي كيساوي 4 المليون. هذا هو لا باز امبوزابل علاش غنحسبوا تيفيا. دونك هادو الحالات اللي كيتحطوا بزاف. دونك غندوزو لواحد الحاله اخرى اللي هي البروغاتا. الوغ بالنسبه للبروغاتا عندنا مستر علي شرا صافون دو ميناج، شرا لي فورنيتور سكولير. صافون دو ميناج هو ديال الدار، فورنيتور سكولير دوك الادوات المدرسيه. شرا لي صافون دو ميناج ب 150 درهم تي تي سي، وشرا لي فورنيتور سكولير ب 250 درهم تي تي سي. دونك اول حاجه خاص نصنفوا هادو كاين في اوبليغاسيون امبوزابل فلوطون 7%. دونك اوبليغاسيون امبوزابل. لونجمون سوسيال، بالنسبه لونجمون سوسيال عندنا واحد السيد هاد مستر علي نيت شرا واحد لونجمون برينسيبال. دونك كونديسيون الاولى محقه، لا سوبرفيسي زعما المساحه 60 متر مكعب. دونك كونديسيون الثانيه صحه حيت 60 متر مكعب محصور ما بين 50 و 80 كما درت لكم في الحصه اللي فاتت، والبري 240 الف درهم. دونك الصغيره من 250 الف درهم اللي هي 25 مليون. دونك في هذه الحاله عندنا 24 مليون. دونك اكزونيري افيك droit d'édiction. دونك الاولى اوبليغاسيون امبوزابل، الثانيه اكزونيري افيك droit d'édiction. ولي بتيت فابريكون، واحد بتيت فابريكون عنده الشيفر دافير ديالو 400 الف درهم. دونك قلنا الشيفر دافير ديال الفابريك ولا كان صغر من 500 الف درهم راه اكزونيري افيك droit d'édiction، افيك عفوا اكزونيري سون droit d'édiction. الوغ لي زاكتيفيتي ا كاركتير سيفيل عنده هاد المستر علي عنده واحد لاكتيفيتي ا كاركتير سيفيل اللي كتساوي 1000 درهم اور شو دابليكاسيون، وعندنا الريجيم سسبونسيف 300 الف درهم. دونك باش نكالكيلو البروغاتا
تيكون عندنا الشيفر دافير. الشيفر دافير تي تي سي هما لي زوبيراسيون اوبليغاسيون امبوزابل. بالنسبه لهنا عندنا السافون دو ميناج والفورنيتور اوبليغاسيون امبوزابل، كناخدو المونطو تي تي سي. عندنا هنا جوج تي تي سي، غناخدو 15 زائد 235 اللي هي 250، كنحطوها ها هي اوبليغاسيون امبوزابل 250 زائد exonéré avec droit d'édiction. قلنا exonéré avec droit d'édiction هي ديال هاد اللونجمون سوسيال. حنا اول حاجه قبل ما نحسبوا البروغاتا كنحددوا اللي فما لي زوبيراسيون دو لوبليغاسيون امبوزابل، exonéré avec droit d'édiction، exonéré sans droit d'édiction، لور شو و الريجيم سسبونسيف. باش نكالكيو البروغاتا اول حاجه قلنا شيفر دافير اوبليغاسيون امبوزابل، شفنا في هاد اللوكا اللي عندنا لقينا بان هاد جوج اوبليغاسيون امبوزابل، كنحطوا المونطو ديالهم هنايا. دونك عندنا exonéré avec droit d'édiction، قلنا هاد مستر علي عندهم واحد لونجمون برينسيبال، المساحه ديالها 60 متر، لي بري 240 الف درهم. دونك هاد لي كونديسيون كاملين كيسمحوا لنا بان نقولوا exonéré avec droit d'édiction، حيت ماشي اللونجمون ديالو الثاني ولا المساحه ديالو 1000 فايته الكونديسيون ولا البري فايته 25 مليون، باش ما نقولش exonéré avec d'édiction. دونك ملي تحققوا هادو كاملين دونك exonéré avec droit d'édiction، غناخذوا المونطو ديالو كامل وغادي نحطوه ها هو exonéré avec droit d'édiction 240 الف درهم، ها هو حطيناه. دونك بالنسبه بقى لنا لو ريجيم سسبونسيف. الريجيم سسبونسيف زعما ملي كنصدروا شي حاجه، كنصدروا مثلا لي برودوي ولا كنصدروا شي سيرفيس، شي ناس شي ناس كيديروا سيرفيس اي حاجه، دونك هذا كيتسمى ريجيم سسبونسيف. ها هو المونطو ديالو 300 الف درهم، ها هو حطينا هنا 300 الف درهم، ها هو ريجيم سسبونسيف 300 الف درهم تي تي سي. وبالنسبه لهذا النيميراتور هو المجموع ديال 250 زائد 240 الف درهم زائد 300 الف درهم، تنحطوه هنايا نيميراتور، ها هو حطينا هنايا في الاخر. وعندنا لي زوبيراسيون سون دروا ديديكسيون، قلنا عندنا هاد بتيت فابريكون عندو الشيفر دافير ديالو 400 الف درهم، دونك صغيره من 500 الف درهم. دونك سون دروا ديديكسيون خديت المونطو ديالو وحطيته هنايا، ها هو 400 الف درهم زائد اش بقى لو زوبيراسيون اور شو دابليكاسيون. قلنا هاد المستر عنده عالي، عنده واحد لاكتيفيتي ا كاركتير سيفيل. ا كاركتير سيفيل مثلا عنده التعاونيه ديال الشيفر دافير ديالها هو 1000 درهم. قلنا انا ديك المره لي زوبيراسيون اور شو كاين مجموعه ديال لي زوبيراسيون شي 5، ومن بيناتهم كاين هادي لي زاكتيفيتي ا كاركتير سيفيل سيتادير نون كوميرسيال. كناخذوا هاد المونطو 1000 درهم وكنحطوه. دونك كالكولت بروغاتا كيما درنا، غناخدو الشيفر دافير، غناخدو افيك دروا ديكسيون غنزيدوها، غناخدو ريجيم سسبونسيف 300 الف درهم كنجمعوهم. دوك ملي غنجمعهم تي تي سي كنحطو المونطو ديالهم هنا، وكناخدو هاد لي مونطو الاور تاكس 400 الف درهم ديال سون دروا ديكسيون اللي كتكون اور تاكس، ها هي اور تاكس، وعندنا 1000 درهم حتى هي اور تاكس ديال الاور شو، وكنجمعو وكنضربوه البورسونتاج ديال 100، دونك خرجت ليا 57.39%. دونك هذا هو التي دي الاول. بالنسبه للتي الاخرين ان شاء الله مع الوقت غادي نحاول نونسيهم. وشكرا بزاف. المهم اللي عجبكم الفيديو تابوناو وشاركوا الفيديو مع اصحابكم.